اش بان لك دابا عمر فهاد العطلة، نمشيو للشمال ولا نمشيو لاوروبا؟ واللي بان لكم، شوفوا غير نتوما قرروا وردوا عليا الخبار، المهم على اتساع. ما عرفتش اش ندير، ما عرفتش، كذبش عليك. داك العام مشينا لاسبانيا، نشوفوا هاد العام نشوفوا شي بلاصة هنا في المغرب. اش بان لك؟ نمشيو شي اوتيل 5 étoiles نفرحوا بنتنا. انا ما نكذبش عليك، راني فرحانة فرحانة بزاف حيت نجحت لينا الغزالة ديالي نسرين. لا لا خطك عليا نسرين ديالي، والله الا فرحتيني بهذيك la note ديالك. مالك يا حبيبه مقلقة؟ مالكي؟ ما جبتش نقطة زوينة. علاش؟ بالعكس، ياك عمر هضر مع بنتك، هضر معاها، هضر معاها، ما تبقاش تفقس. واه جبتي 19 مزيانه، ماشي مشكل، كي 19 كي 20 ماشي مشكل. بالعكس انا فرحانة بنتي، ما بغيتكش تعقدي ولا طرا لك شي حاجة في المصارن ديالك بالفقسه. ياك عمر؟ يا حبيبه ديالي ما تخلقيش، الله يرضى عليك، كي 19 كي 20 ماشي مشكل، الله يرضى عليك حبيبه ديالي. المهم هو انك نجحتي بال mention، هذا هو المهم بنيتي حبيبتي. وشوفي عندي لك واحد ال cadeau surprise. ما بغيت والو ماما، عافاك طالع ليا الدم. ايوا صافي حبيبه، هضر مع عمر، هضر مع عمر، تصدق مفقوسه لينا ونصدقوا عاوتاني داينك لفرنسا للسبيطار. لا بنيتي لا، ما تقلقيش ليا بنيتي، الله يرضي عليك، تنحبك تنحبك ونموت عليك. يلا ضحكي ليا ضحكي، تبارك الله على الضحكة شحال زوينة عند بنيتي. ياك عمر ضحكتها زوينة؟ بزاف. غزاله بنيتي غزاله كتشعل. المهم ان شاء الله تمشي l'école اللي بغيتي في اوروبا، وحنا ما علينا غير نحطو يماهم مجمع عليهم. المهم هو بنتي تكون ان شاء الله top. يلا فينا بنيتي نسافروا، فين نمشيو؟ اوروبا ولا نمشيو للمغرب؟ فين ما ماما، فين ما، ما عنديش مشكل. لا قولي لي يا حبيبه، قولي، انا فرحانة بك بنيتي وبغيت نفرحك، قولي لي، قولي لي، وال surprise خليها حتى نهار نسافروا ان شاء الله ونفرح بنيتي حبيبتي. ياك عمر؟ oui bien sûr. قول يا بنيتي فين نسافروا؟ فين؟ امر يا حبيبه امري، الله يرضي على بنيتي. ونيكو بيشتي ونيكو بيشتي شحال زوينة. ضحكي ضحكي عاوتاني، ايتك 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 ايتك، ضحكه اخرى، ايتك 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 ايتك. علام زوينة تاع بنتنا عمر ياك؟ Of course. Je t'aime ma chérie. يلا تتقرر يا حبيبه وقولي عليا صافي، فين ما بغيتي بنتي نسافروا. انت دابا القرار عندك ياك عمر؟ Oui bien sûr. كلشي في يديها هي. الله يرضي عليك بنيتي تنحبك. تبارك الله تبارك الله على العجلة باقي ناعسه، وتبارك الله على مولاي السلطان. هما البات كما نهضروا عليه، ما واتاكم الناس. راه اليوم الاول في العطلة، وكل واحد راه عنده مهمة باش نكونوا واضحين. هذيك ام المبادر، انت غتبداي من السطاح وانتي نازله، كل طبقه غتيري فيها 4 ايام، ركنه بركنه، فيها التصفين والتسياق وجليجه جليجه تحكيها ليا بالزيكس. كتسمعي؟ ايوا ديري عليا خنشوش كلب على زينك، وانت داك الجمل العام كله وانت تتسرط، في الاخر جايب 5. فين ما كانت شي حاجة ثقيلة غادي تهزها على كتافك. هاد العطلة كلها غندير لك سرنيفه، فين ما كانت شي حاجة ثقيلة انت اللي تهزها. وانت بلق فيا عينيك، ترى تعتك معايا يا الخرا. وامي حنا ما نسافروش العام كله، حنا تنقراو، قرا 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 قرا. تتقرا ليا الدمياطي على قرايتك الزينة. ها؟ على قرايتك الزينه، العام كله وانت خيط ديك المدرسه، في الاخر جايبه 9.5 في الباك. لالياتك راهم راه نجحوا في المدارس، انت باقي تما قاعدة ليا تشوفي. نقول لك من هنا، مولات الحمام راه قالت لي داك النهار عندها واحد ولد اختها تيبيع الخضاره بغى يتزوج، وقلت لها لا بنتي بات تقرا، ولكن غدا ان شاء الله نقولها عيطي ليه يجمع لي هاد البوج. وانت الا درتي ها ولا ها تعتك معايا الاخرى، باقي ايامك غدوزها في الاصلاحيه، راح نص فيها. وانت بغيت تقول شي حاجه؟ لا لا، اش بغيت نقول؟ لا لا، ما عندي ما نقول. لا، سبحان الله، يقول هضر. يلا نوضو، من اليوم حتى الاخر العطله، وان شاء الله عندنا واحد 3 ايام غادي نسافروا لباب دكاله عند خالتكم، نمشيو ننزلو عليها واحد 3 ايام. هذا هو السفر. على زين الفلوس اللي عند باكم. انت اللي ما درتي ليا السوايع، مالكي؟ تنظل نطلب فيك انت ولا با، تنظل نطلب فيك تجي ليا السوايع ما بغيتيش. اش بغيت نجي لك؟ انت اللي ما بغيتي تجي ليا السوايع، انت اللي ما بغيتيش. اش من سوايع اختي؟ اش من سوايع؟ باين تبارك الله غادي تنجحي واخا ديري ماشي الا ما هما سوايع. السوايع ها هو باك يديرهم لك، اش قاعد تيدير؟ وانا قلتي لي شي حاجه؟ دخلت عليك بالله، لا عمرك قلتي لي شي حاجه. وسيري تقلك ان شاء الله لما يسكت انت سكت. شكون اللي خارج عليا من نهار عرفتك وانا اللور اللور؟ وانا نطفروا عليك. شتك بحال بغيتي تجاوب معايا. الصباح الله. الصباح الله والله ما الصباح الله. يا نوضو جمعوا الوقفة ونبداو اليوم حتى الاخر العطله، 3 شهور تنشوفوا هادشي بدا بيسالي ويدوي فيكم شي واحد.